أيها أبناء المنتدى الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع الذي سأناقشه أمامكم اليوم هو عظمة القرآن الكريم. سأل أحدهم الإمام الغزالي رحمه الله عن القرآن فقال: القرآن صغير وكبير، سهل وصعب. فقال السائل: إمام، ليس كل صغير كبير، وليس كل كبير صغير، وليس كل صعب سهل، وليس كل سهل وصعب. فقال الإمام: القرآن صغير في يد طفل، ومن عظمة الله تعالى أن أحاط به نظام الكون بأكمله، ومن السهولة أن يحفظه طفل في السابعة من عمره، ومن الصعوبة بمكان أن يغوص فيه. حتى علماء المفكرين ككتب عبده لقد بلغوا جميعا حدهم، لكن القرآن لم يبلغ حده. وفي الختام قال الإمام: إن القرآن الكريم صعب إلى الغاية لدرجة أن كبار المفكرين من المحدثين وكتب عبده ما زالوا يغوصون في بحره حتى يومنا هذا كلهم بلغوا حدهم، لكن القرآن لم يبلغ حده.